بلا هالأسئلة السخيفة وأنا عم سوق. بس مو هذا يلي بدي اسمعه منك. قول يا راجا، بدك تقول أو لا؟ ما رح أقول. خلص روق شبك، من بعد هيك أنا ما عاد أسألك أسئلة سخيفة بوعدك. راجا اهدى شوي لو سمحت، لا تسرع، أنا خايفة كتير، بترجاك بكفي هيك، أنا بوعدك خلص ما عاد أزعجك أبداً، صدقني، وما بقى أسألك أسئلة سخيفة. بعرف إنه أنت حسيت إنك مجبور تتزوجني ما هيك، ومشان هيك أنت معصب مني لهالدرجة. يلا جاوبها يا راجا، قول لناينا إنك ندمان كتير على زواجكن. قول يا راجا، لا تسكت راجا، قول. لك قول. لك أنا كنت مجبور. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.